وانظر إلى أبي هريرة كيف أنه يدعو لأمه ويدعو لكل من دعا لأمه. وكان جلاس أبي هريرة يكثرون من الدعاء لأبي هريرة ولأمه حتى يدخلون في دعوة أبي هريرة، لأن أبا هريرة من أولياء الله، فهو صحابي جليل ناقل لسنة النبي الكريم، وهو من الصحابة المشهود لهم بالتأله والتنسك والتعبد. ويكفيه أنه كان سببا من أسباب نقل سنة النبي عليه الصلاة والسلام. ولذلك حرص من يجلس مع أبي هريرة على أن يدعوان له ولأمه حتى يدخلان في هذه الدعوة، حيث قال أبو هريرة: ولمن استغفر لهم. فكل من دعا لأبي هريرة ولأم أبي هريرة دخل في هذه الدعوة.